كل يوم كيف كيف؟ ما فهمتش علاه كل يوم كيف كيف. اليوم كيما البارح، كيما لول البارح، كيما اللي، علاه ماشي غدوه زعما يجي مبدل؟ علاه ماشي غدوه طب اروح يا هود هود، انا تحت نهود زدق روحي في بحر هكا privé شباب منو مع صحابي. علاه غدوه غادي كيما اليوم؟ علاه؟ الا خلنا التغيير في عباك على الوقت راه يفوت بالخف، parce que نهارك خاوي، ما كان والو، غير كيما البارح كيما اليوم كيما. الا نشطها في نهارك، غدوه خرج، روح حكم طاكسي، طلع لوهران جد باباك الكلب، ولا طلع ما على باليش l'hôtel، ريح في l'hôtel، قعد قاعد هاك ريح، قعد تشوف، تروح l'hôtel تشوف هاكا غير في ال réception، ما على باليش، حكم روح للمول ولا روح حواي. كرهت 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 جد باباك الكلب، الله يكذب عليك، ما قديت. انا راني شاري منهم خمسة، كل يوم نشري وحدة تكمل في نهار، كل يوم لزقها. راني مقابل غير ناموس، الناس فواجي وانا مقابل ناموس. طاك تكمل شي واحدة أخرى، طاك تكمل شي واحدة أخرى. نشطها لنا شبي. شندير شندير خي؟ غدو غدو الا غندير حاجة، شندير غدو؟ شندير؟ ها وقت لاني قاعد في الدار شريت climatiseur صغيرة تاع قعاد باش نقعد، باش نسكن هنا. جاني ساكن، زيد تسكن هنا، ماشي زعما تقول تروح تنشطها. يليق راك فاهم، يليق.